الله. شحال زوين يكون اللي كيهضر عليك ولا اللي كسول ومكلخ وامي. دابا حنا المغاربة ضحكوا عليهم، المغاربة كلشي كيضحك عليهم على ود هذوك الكيران، الكار اللي جا خداهم في كار ديال العريبات. هذوك سابقاهم ambulance. اه، l'ambulance ما تعرف يدير، يطيح شي en panne، يطيح شي واحد. الواعره شنو هي؟ هذيك القناة ديال الكذاب الهداف، هي ماشي الهداف، الكذاب. الكذاب. الكذاب TV خرجوا كاتبين، قال لك اسيدي بان الشركة اللي كتصايب هاد الكيران قالت لهم بان هذه الشركة نقل المنتخبات والوفود الرسمية خلال كاس افريقيا هي ملك للشركة كذا كذا، وتم كراؤها فقط من اجل البطوله، سيتم اعاده جميع الحافلات الى الشركة مباشرة بعد نهاية المنافسه. دابا حنا كرينا هاد الكيران ياك، وكرينا في Coupe d'Afrique، فاش غتسالي Coupe d'Afrique غنردوا لهم الكيران. والامي وقناة الكذاب وهاد الشركة راه كتصيف، راه عندهم مقر ديالهم وفي الصخيرات، والاميين، وانت راه وراه كتنتج من عندنا هنا من المغرب، وانت راه هاد الكيران ديال المغرب، وحنا الفراقي كلهم في المغرب، الجامعة كتعطي. عطات ال deuxième division هذه. اه ولا. ال deuxième division عطاتو. اه لا، عرفتي يا صاحبي ما يمكنش، ولكن شوف اخر ما انتج، شوف top ديال ال niveau ديال العالميه، ديال الكلاخ، ديال الاميه، ديال ما عرفت شنو. واش بغيت نقول لك شي حاجه، ولكن الراديو ما عندي ما ندير، غنصبر وصافي، حيت الراديو. كتقول لي. هي فاش داروا التصويره ديال مولاي الحسن في الفار، قال لك مولاي الحسن واقف على les arbitres ديال الفار وهاز الفلوس كيقول، ويقول لك ديري فيديو، واش يقول لك دابا هذا اش غيدير في الفار؟ واش من حقه يكون في الفار؟ عرفتي صافي الحال ما يمكنش الحال، وهو كاين الذكاء الاصطناعي ولكن كاين الكلاخ الجزائري، راه ما يمكنش، كلاخ الكرغولي، الامية ديال الكلاخ ديال التحماريت. واش وصل المستوى هذه؟ وشوف دابا والحاج والخطير هو تيقوها كيناقشوا، كيقول لك وكيفاش دخل الفار؟ تصور دابا الفار يلا دابا لا حول ولا قوة الا، ولكن راه عرفتي الحاس راه ال niveau طالع. راه الشعبي وعذاب. الله معذبين هما كلهم. والله الا معذبين، والشعب هو معذب. وهما تا هما معذبين تا بحال زعما الشعب راه il résiste، والشعب هو باغي هذا الشيء، ما عنده في 2025 اصاحبي. تهضر على في العاصمه، ما عندهمش الماء، ما عندهم ما يشربوا، ما عندهمش باش يدخلوا للطواليط، ما داك الشيء علاش كيبولوا في التيرانات. راه مساكن مولفين انهم يبولوا في ديورهم، ما عندهمش الماء، راه ما عندهمش الطواليط، راه هذا هو العادي. الحاجة اش غدير؟ ما عندك ما دير. لا، كيتسناو هما في الرئيس باش يدير لهم كاع دوك البحار والمحيطات، راه كيتسناو، داكشي ساكتين. وراه وصلوا الحاج يطيبوا بالزيت. الزيت، ولكن كيطيبوا بالزيت ولكن ما عندهمش اللحم. قال لك عندنا ما كاينش اللحم، ما كاينش العدس، ما كاينش الحمص، ما كاينش البنان، ما كاينش الحليب، واش كاين؟ كان عندهم الغاز. اش دايرين فيه؟ شعلوا به العافية وحرقوا روس. واش في اخبارك الحاج؟ والناس ما عندهمش حتى البوطاج باش يطيبوا. الغاز، هذا الغاز هذا ما عندهمش في بلادهم، ما عندهمش. يلا قال لك مولاي الحسن جالس عند الفار هضر معاه، الشركات ديال الكيران مسلفين لهم لين الكلاخ ودي. والمهم ضحكني خويا عادل، واش ايتمنى شعل التلفازه ولا باقي؟ زوينة هذه. لا، راه شعل التلفازه ايتمنى اليوم، شعل التلفاز اليوم، شعل التلفازه غتبقى شاعله هذه السيمانه، شاعل اليوم. راه كاين هذاك بايغو هذاك ديال بوليفيا، يمكن صافي راه سيناو معاه ولا غيسينيو معاه. بوفال نهار الاربع يجلسوا مع بوفال ويقادوا معاه، ومن بعد الزمراوي راه مشى الاعارة المصري بورسعيدي. الزمراوي كان جاب شي 500 مليون، ويتمنى après كنهضر هضر مع شباب محمديه ورجعوها غير 200 مليون، من بعد داروا قراءة ال contrat ورجعوها ب 200 مليون، وهو دابا راه بريطاه ب 200 مليون. بيدرينو مشى للامارات، اونزو مشى لمكناس، مطيع كانت اسفي كتسال شي 150 مليون للوداد، وقادوا الامور بيناتهم وداك الشيء، ما بقاو كيتسالوا والو، مشى مطيع الاسفي. وباقي التلفازه شاعله، ثلاثة ولا اربعة اللعابه اللي غيمشيو في هاد الاسبوع هذا، كاين اللي غيتباع وكاين اللي غادي يتبريطا، mais التلفازه شاعله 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 اليوم مع البوليفي وبوفال، وجاية جاية الامور. d'accord، حنا باقيين معكم، جا عندنا يونس جوده وجاب معاه اخبار زينه. الخبر كيتعلق بالمباريات الدولية والاوروبيه، وتحديدا فريق ريال مدريد اللي اعلن رسميا مساء اليوم الاقالة ديال تشابي الونسو، المدرب ديال فريق ريال مدريد، من بعد الخسارة بالامس من جديد امام فريق FC برشلونة في ماتش ديال الكلاسيكو ومباراة السوبر. خبر عاجل. هذاك الشيء اللي قلنا راه اخبار زينة الحاج. وبالتراضي الحاج، راه كتبين. التراضي الحاج، التراضي الحاج، التراضي. واحد لعب معاهم هو هذا، ما كانش يبقى سميتو. راه غيجيبوا البيرو الحاج. ولكن خصهم لاعب، خصهم لاعب. خصهم كل شيء الحاج. لا، خصهم واحد deux milieux terrain. صافي. صافي. هو مزيان. عندهم مشكل في ال milieu. و l'axe. l'axe.